وهالكلاوات هاي، ويروح يسجل لك مكالمة ويسمع جماعته ويتباهى. اي والله العظيم يسمع جماعته ويتباهى، عود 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 يثبت رجولته. هاي بنية تحكي وياي. واللي تطيتك ازالة من البث والله العظيم انت تعايطك ازالة من البث يلا. هي رجولتنا ما شو اسمه ما فالحة ويانا، يفلح ويانا الصديق. أم تسلم عليك تقول سلمي لي على زينب حبيبتي، الله يسلمك ويسلمها يا قلبي. زينب مشتاقين لبشيشين، بشيشين يلعب بوبجي. فتح كام ماكو كهرباء، هاي شوف هاي ماكو كهرباء، ماكو طافية، حتى موبايلاتي ما بيهن شحن راح يطفن. بعد دير بالك لا تراسلين خاص. شيشين وقفوا خلينا نشوف هذا انتم قبل سجلوا عليكم الله. هاي بشيشين خلينا نحضر ذن الارقام اللي رمشن. بس خلينا نحضر هاي الارقام. هم ذولا اخوتها ما اعرف اصدقائها يخابرون يفشرون علي، يخابرون يفشرون. وين اللي يحب بهالوقت؟ وين شوني؟ ما يمكن يم جيراننا تلعب. وين اللي يحب بهالوقت والقلب طيب وينه؟ هسه هم منطيك هنا 50,000 كان استحوا من يتجاوزون. صدق وين الرجولة بالموضوع؟ اني ذولا اللي يجون يفشرون علي والله العظيم. انا كوجهة نظري كزينب، انا وجهة نظري مو بس علي، يجي يفشر على مرة، هذا مرة، لان هو لو رجال يروح يطلع رجولته برجال مثله، بس هذولا مو ذولا اسم رجال بس هم نثاية ويروحون فدوة للنسوان. اكو نسوان تستحي ما تفشر، والله الرجال ما يفشر، الرجال ما يفشر لا على مرة، يقول عيب فشلة هاي عرضي، حتى لو هي زينة مو زينة، شريفة مو شريفة. لا ما بدل الرقم، راح أقيم عليها دعوة. أنا أقيم عليها دعوة. أنا المحامين مالتي عمر وأستاذ علي عندهم مكالمة من عندي، راح أقيم عليها دعوة. ختولي أسويها عبرة ودرس إلها ولغيرها، أسوي لها عبرة ودرس. زينب أموت عليك حبيبتي بعد قلبي. يلا روح انا من كنش ما تردين حبيبتي، قاعدة اردن. زوب احبك يا بعد قلبي. ليش ذابة نفسك؟ عوف الاعلانات. لا ما عوف الاعلانات، ليش عليك انت بيه؟ كاتله روحك ميتة. انا ما انشر لها مرتين لو طق راسها بالحايط. انا عندي محادثتها وعندي كل شيء عليها، عندي محادثتها. هي قالت لي اريد عام، ما اريد story. ومن ما حد اشترى من عندها خابروها، بس اثنين اجوها من البث مالتي. شو اسمه، نشرت رقمي. دوري لك وحدة حضرية. هو إذا أنتم ما تعلقون تعليق سلبي أنا ما أوصل ولا يصير براسي خير. إذا مو سلبي أكو. أنا معيدية، شكو ضالة نايمة بالبيت، كان معيدية وهيك ضالة نايمة بالبيت. قالوا حضرية ايش سويتي؟ مرة معيدية يعني ايش اكو نايمة يمي بالبث؟ نايمة بالبث وضالة تكتب زينب معيدية وزينب معيدية. زوبة أحبك يا بعد قلبي يا خيتي. هسه انا معيدية وانت نايمة هيك بالبث. شغلة وما معيدية ايش سويتي؟ زينب أحبك حبيبتي، انتي ديري بالك على نفسك. الدنيا يا بعد قلب خيتي. زينب ما عليك بيهم. شلون انكسر الكعب مالتك؟ خيا هذا الحظ سواها، الحظ سواها وانكسر الكعب مالتي. أحبك يا عمري. الحظ حظ عاثر. خليك تولي لا ترجعي لهالشي. هاي اشتكي عليها اريد ليش ناشره رقمي؟ وهذول جماعتها اللي يخابرون يفشرون، كلهم مسجله مكالماتهم ومحادثتها. زينب احبك والله، والله ما عليك بالناس يا روحي انت يا بعد قلبي يا خيتي. صدقيني ذول الناس انا ليش ذابه جهدي على الاعلانات؟ اريد اجمع اشتري لقطعه وابنيها واخليهم يموتون قهر، يموتون قهر ذول اللي يكرهوني. ان شاء الله واسوي لي محل صغيرون وابيع بيه عصاير وشبيس واسواق، اسوي شحلاته صغيرون واقعد بيه انا اشتغل واسوي اعلانات الروحي. وذني ماكو حاطات عيونهن اخليهن يموتن. ذني كم وحده، ان كم وحده ميتات. والله كنا نحبك بعد قلبي يا خيتي. ام الرجلين الوسخه. اي حبيبتي انا رجلي وسخه، انت شو تسوين؟ راح اغسلن واعطيك الماي مالتهن تشربينه. شكو نايمه كابت اذا ام الرجلين الوسخاني؟ شكو نايمه ببثي؟ هسه قالت لك ام ودي عليك خط مصخم ام الرجلين الوسخه. شو تصيح ام الرجلين الوسخه ونايمه ببثي؟ موتني بالابعاد، زيد بحبك عناد، سم خليلي بالزاد، ولا هذا اللي سمعته علي تقول مو زين. خطية والله يساعدك رغم كل شي تقاومين على مود جهالك. استمري، ما عليك بالناس، تصبيهم بعد قلبي يا حبيبتي. يما زنوب ايش قد احبك واحب سوالفك يا بعد قلبي يا خيتي. ويا كل ساعة وصاحة ام رجلين الوسخة. ونايمه ببثي ام الرجلين الوسخة. كانت هاي رجلي وسخة وهيك نايمة ببثي. كانوا رجلي نظيفات، ايش سويتي؟ بالعباس اموت عليك. باكر خاف تردن تشوفني، افتح لكن بيث بحساب ام بشيشين الصبيح، تلقني بالتحدي باكر اطق البوشيه واخذ لي لفه بيض من هناك من السوق اشتري وقلاص شاي، واروح ارد اشتري لي بوت هذا الطويل اللي يلبسونه مثل الحذاء بس هو طويل، اريد يوصل للركبه، واشتري لي كالون، اريد اشتري لي بوت بوتين بلكي تحصل. انا شوي رجلي صغيرة 37 البس، لازم البوت انا اكثر شيء القاه هنا 40 هيك بالبالات. ياهو والله يغارون منك. اي خيي يضوجن اذا اشتريت لي قطعه، يموتن يموتن ذن يموتن ذن امهات كراع، ما يشوفون النهار كله اركض منا ورد منا، ما بس كون اريد اشتري لي قطعه ان شاء الله ان شاء الله بحيل الله واهل البيت، واسوي لي من جوا، اسوي لي شو اسمه، اسوي لي اسواق وفوق اسوي لي غرفة ان شاء الله، غرفة ومطبخ فوق، اشتري لي لو 100 متر ان شاء الله بحيل الله. احبك زينب، خالتي تسلم عليك. الله يسلمك ويسلمها يا قلبي. القبر لفيك بلاعة. إذا ماكو سلبي ما أوصل أني. احجن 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 عيني، اكو من يحب اكو من يكره، عادي احجن، حراماتك تمشن، خليكن تتباوع لي واني اطلع منا وتشوفني واطلع منا وارد منا، حراماتك تمشن. ظلن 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 عيني، ظلن ظلن غلطين وفشرين، هاي من حرقة ارواحتشن. اي عيني من حرقة ارواحتشن. اني اطلع رحت للماكيرة ساري، عيني او رحت وين بالله، ورحت ما خليت لمكان ما رحت ليه، ورحت البيت الله، وانت اهلك ما يخلونك من باب البيت توصلين، ظالت تغسلين مواعين وتكنسين، وكل ساعة رجلك يخابر عليك ويكفخ بيك، وظل هنا بس علقي وكتب زينب ام رجلين الوسخة زينب الخايسة، وانت ظل غصبا عليك بس تتابعيني وتشوفين ستوريات عيني، ساعة ويا الماكيرة سارة، ساعة زينب رايحة لبيت الله، ساعة زينب تلقينها بكربلة، ما مخلية مكان. ها وانت ظالة رجلك تتحمرين تتكحلين، وبالليل هو يسولف ويا صاحبته ومطيزيش، لا بحالك ولا هاي. ها لا قليش ولا تقولي لي اكو غير هاي. الو السلام عليكم. تفضل عيني. منو؟ زينب؟ لا غلطان. مكاتبين زينب بالديوانية. غلطان اخويا غلطان. شو تريد هسه؟ اريد تسوي الاعلان. مال شنو؟ تزن مكبر ارداف. الو السلام عليكم. الو الو عفوا عفوا. الو تفضل عيني. السلام عليكم. منو؟ زنوبة؟ لا اخويا غلطان. زنوبة صوت يورع بالتايم. الو الله يا ربي، تضحك. شو تسوي؟ شواربه شواربه شواربه، والله حرامات هيجي هنا ما ذيج تشيل شوارب. وعلي عمي مو كل واحد يحط له شارب رجال، مع احتراماتي للزلمه الزينه، والله والله حرامات هذا. وعلي مال الواحد تدري شو يسوي؟ يربطه ويا المطي، ويا المطاي يربطه هيك نماذج تفشر على بنت العالم، على عرض الناس. مثل ما تدق باب الناس الله يسلط واحد هم ابن حرام ويدق بابك انت. اي واحد تتابعني يسلطه على مرتك ابن حرام. والله كما تدين تدان، ربك بالمرصاد. والله يجوز الله يسلط واحد هم ابن حرام مثلك يجي على مرتك، يجوز يجي على اختك. يا ربك يمهل ولا يهمل، شوفك بعد شو تسوي، وهم يجيب واحد ابن حرام على عرضك. عرض العالم عمي شوية، مو شوية عرض الناس. أم الوسخ حبيبتي، أنا أدري نفس أم الوسخ، أنا وسخة كشكل بس نظيفة كداخل. لا حابة فوق رجلي، لا خاينة رجلي، لا عندي الصاحب منا ومنا، كل شي ما عندي. بنية أمشي بطريقي وأرجع بطريقي، لا عندي عدوان ولا هاي. العالم معاديتني على مود لين عندي جمهور يحبني، على مود هاي. رب العالمين اعطاني محبة الناس، حرمني من أمي وأبوي، اعطاني محبة الناس. أول عالم محاربتنا على محبة الناس، لين الناس تحبني لا أكثر ولا أقل. هذا شي يسوي؟ قاعد لا شغلة ولا مشغلة، يفتح بث بزينب يسقط بيها، يصعد الحساب مالته يروح يبيعه بكم فلوس، ورجع فتح بزينب. ما عنده شغل وعمل. اي ما عنده شغل وعمل، شي سوى؟ موت عليك يا بعد قلبي يا خيتي. ما عنده شغل وعمل، يفتح بزينب بث، يصعد حسابه، يحصل لك كم فلوس، باعه. والله يسقط بزينب. ناشرين بنية 56، خل تنشر، أنا قايمة عليها دعوة. هسه قلت للمحامي لأن هي ناشرة رقمي، وذولا اللي يخابروني كلهم ذولا من عندها، يعني هذا رقمي الخاص ما حد يخابرني عليه. هذولا كلهم اللي قاعد يخابروني ذولا من عندها، من تعاركت وياي ومسحت الفيديو مالتها أني، قالت لي ترجعين تمسحينه وتنشرينه مرة ثانية ورا 5 أيام 4 أيام، ويوم الخامس خابرتني. وهذولا كلهم خابروني قرايبها ما أعرف، أصدقائها ما أعرف، ذولا كلهم من عندها خابروني. أنا خطي هذا الخاص، رقمي أنا شو اسمه، رقم اللي مخليته هنا بالانستا قافلته، هذا رقم الخاص هي نشرته وطتل ذولا قرايبها ما أعرف شو يصيرون من عندها، قاموا تتوزع برقمي. الله يفضحها إن شاء الله. هاي أم العدسات اللي نشرت لها آخر منشور، أم العدسات تذكرون أو آخر منشور قبل 4 أيام نشرت لبنية أنا أم العدسات، هي هاي قالت لي تنشري لي لو ما تنشري لي، قالت لي علمك عليها، قامت نشرت رقمي وخلت هاي الشباب تدق علي وتفشر علي. هي خلت هاي الشباب تدق علي وتفشر علي، وعندي هاي محادثاتها كلها. أنا أقدر أنشر رقمها، بس أنا مو أخلاق أنشر، أقدر أنا هسه أنزل رقمها. أنا هسه العالم هاي تدق علي ما أعطي رقمهم، من يقوم يفشر أخلي رقمه على الشاشة، أبد ما أخلي رقم واحد، أبد مو أخلاق أنا أنشر العالم. تولي يقوم يفشر إلا خلى رقمه على الشاشة، أبد ما خلى رقم واحد على الموبايل. شوفون أفتح كاميرا بس ما أخلي على هذا، يجوز خوش إنسان يجوز ما يفشر، بس ذولا اللي يفشرون كلهم ذولا من هي هددتني تقول لو تنشري لي مرة ثانية لو أنا راح أفضحك، أنشر رقمك وأظل أسقط بيك وأخليك فرجة لأمة محمد. وأنا هاي شو اسمه كيل، لا حتى هسه ودولي مسوية حساب باسمي وكاتبه زينب 56 وحاطه رقمي، نفس هاي الصورة مسويه الحساب. وديتها المحامي وحتى راح يعل شو اسمه يعرفونها على يا برج مكنكه. ماكيرة سارة خطية.